وانا مش منبه عليك 100 مره ما بتسمعيش الكلام ليه؟ في ايه؟ هو ابن حياتك؟ دلها على السلامه يا باشمهندس. الله يسلمك يا عم ادهم، بركه انك جيت بقى عشان اشهدك على اختك. دلوقتي بس افتكرت ان ليها اخ ترجع له. عايز ايه يا مصطفى؟ وايه اللي مخليك تتهاجم على بيوت الناس كده؟ بص بقى يا عم ادهم، ولاد الحلال قالوا لي ان اختك غيرت كلهم باب بيتي، رحت هناك وتاكدت ولقيتها كمان واخده حاجتي من هناك. ده يرضيك؟ حاجتك؟ انت بتسمي دهبي ده حاجتك؟ ده انت خدت فلوس بيت اخويا وبنتي وكمان مش عايز ناخد دهبي؟ ده انا من اول ما جوزتك وانا طافحه الدم ما بترضاش تبعت لي ولا مليم الا ما اروح اخدم عند امك. ده انت لما اتعذرت بقت بيت اخويا وسافرت لك اديك الفلوس لقيتك متجوز عليا وضربتني وبهدلتني قدام مراتك وخدت بنتي وفلوسي. انا جوزك واضربك واديكي بالجزمه كمان. ده انا اللي هديك بالجزمه على دماغك. ده تضربيني انا؟ مش تضرب مره؟ اللي يضرب مره يبقى مره. سامع؟ اميره شوفي لي اي وصولات عماله جوه، ولو مفيش هادي من المكتبه يلا. تكرمت يا ادهم، انا جوز اختك يا اخي.